القصيص ده محطوط في الشمس 13 ساعة او الجردل ده، فالتربة بتاعته بتبقى سخنة جدا جدا على وقت العصرية، فدي طبعا بتأذي الجذور. ابتدى الورق بتاعها نفسه يتأذي، واضح جدا اهو ان هو ابتدى يتأذي. ففي النموة الجديدة ابتدى يبان حلها ايه؟ 3 حاجات ورا بعض. ايوه تمام كده، تقعد تدي ميه حتى من فوق، يعني الابيض اللي فوق الوش ده ملح كده. احنا 100 استناها لحد بقى ما الميه دي كلها تنزل ونشوف هنعمل ايه. السلام عليكم اعزائي في كل مكان، اهلا بكم حلقه جديده وزارع وسنين. والنهارده هنتكلم عن تاثير الملوحه والحراره العاليه على النباتات. دي شتله موز عندي، واضح جدا تاثير الملوحه على الورق، وفي نفس الوقت درجه الحراره عاليه جدا عليها. طب انا عرفت منين ان درجه الحراره عاليه عليها؟ القصيص ده محطوط في الشمس 13 ساعه او الجردل ده، فالتربه بتاعته بتبقى سخنه جدا جدا على وقت العصريه، فدي طبعا بتاذي الجذور. ابتدى الورق بتاعها نفسه يتأذي، واضح جدا اهو ان هو ابتدى يتأذي مع شوية نقص فوسفور خفيف كده على بوتاسيوم. فالموضوع ابتدى يعمل تثبيط للنمو، النموات الجديدة ابتدت تتعب شوية في الطلوع. بانت العملية دي جدا لما ابتدى يطلع نموات جديدة. ففي النموة الجديدة ابتدى يبان حرقة شمس او لسعة شمس، فعرفت على طول ان في درجة حرارة عالية او اجهاد حراري، وفي نفس الوقت ملوحة التربة ابتدت تعلى. حلها ايه؟ 3 حاجات ورا بعض. 1، غسيل التربة. هنفضل نروي التربة لحد ما نغسل الجردل او القصيص تماما من اي املاح. هفضل ارويها لحد ما تجيب مية من تحت. وبعد ما تجيب ميه من تحت هنديها 4 مرات ميه كمان. انا الهدف ان انا اغسل التربه. يلا بينا. كده ادينا ريه مره، هندي 3 مرات كمان بحيث ان اي ملوحه في التربه تنزل. وبعد كده هنروي رايه كمان بهيوميك اسيد او بحامض فوسفوريك، اي حمض. حتى لو ما عندناش لا هيوميك اسيد ولا حامض فوسفوريك هنروي بخل، معلقتين خل كبار على 2 لتر ميه، ونروي بحيث ان الخل بيدوب الملح وبيظبط الدنيا. انا كده الرياط او الغسيل اللي انا بعمله ده عامله بمعلقه هيوميك، يعني مخفف جدا كده علشان يدوب الملح على الهادي كده وبالراحه. كده انا رويت ريه، هيروي ريه تانية. الابيض اللي فوق الوش ده ملح، احنا عمالين بندوبه وبنسحبه تحت خالص. عمليه الغسيل دي يفضل ان هي تكون بماء اكسجين اللي هو H2O2. ننزل الصيدليه نجيب ماء اكسجين، هتلاقي فيه 2% و10% و20%، يعني هتلاقي فيه يعني درجات تخفيف معينه. الهدف بتاعي ان انا اجيب ال 2% واخد منه معلقه على لتر، معلقه شاي صغيره. طب لو لقيت 20% هاخد منه معلقه على 10 لتر، لكن لو لقيت مثلا 10% هاخد معلقه على 5 لتر ميه، لو لقيت 20% هاخد معلقه على 10 لتر ميه. ونروي بيها. ماء الاكسجين ده مطهر فطري، بيزود البكتيريا النافعه للتربه، بيقلل البكتيريا الضاره في التربه، بيساعد الجدر على تكوين ماده اسمها دبال، بيساعد على امتصاص الاسمده، بيساعد النبته على التخلص من محتويات الضاره، بيساعد على تحسين خواص التربه، بيعمل حاجات كتيره جدا جدا ماء الاكسجين ده. بس اهمها ان هو بيقتل البكتيريا الضاره والفطريات الضاره، وبيساعد على نشاط الفطريات النافعه والبكتيريا النافعه، لان هو اكسجين مركز يعني، والاكسجين ده بيعمل على التنفس الهوائي للتربه. طيب نروي اخر مره بميه نظيفه او بميه بهيوميك او ميه بخل او ميه بحامض فوسفوريك. وانا افضل ان انا ادي ميه لحد ما الريم الابيض ده ينزل بره التربه. بص انا هعمل كده اهو لحد ما الريم ده ينزل بره التربه. ايوه كده تمام اهو. ايوه تمام كده اهو. تقعد تدي ميه حتى من فوق، يعني كده احنا 100 استناها لحد بقى ما الميه دي كلها تنزل ونشوف هنعمل ايه. كده انا خلصت، فاضل بس ان انا انكش سطح التربه.
بس تنكش سطح التربة بعيدة عن جسم النبات علشان ممكن يكون في خلفة حواليه فانت تبوظها او تموتها بالنكش ده. وبعد كده هنعمل ايه بقى؟ حاجة مهمة جدا، هنخف مدة الشمس على القصيص نفسه ونسيب النبات في الشمس 100-100 يستمتع بيها، لكن احنا هنخف على النبات الشمس على القصيص. نعملها ازاي دي؟ بسيطة جدا. هنستخدم طوب ونبتدي نبني جنب النبات سور. ممكن بكرتون، ممكن بخيش. ونقرب النبات على بقى السور ده. تمام كده. وممكن نزود كده. الشمس هتخبط هنا، مش هتخبط في جسم القصيص. وهنحط كل النباتات بقى جنبه، لان النباتات كده كده بتحب تعيش في مجموعات، وفي نفس الوقت عشان كل القصص تحمي بعض من الجوانب كده مثلا. وكمان ممكن استعين بحتتين طوب هنا وهنا في كل قصيص، بحيث ان انا اقلل تقريبا نص تعرض سطح التربة للشمس. يبقى انا كده خفيت الحمل الحراري اللي على القصيص نفسه، وغسلت التربة من الاملاح. هستنى لحد ما التربة دي تنشف اول 5 سم منها، يعني هستنى تقريبا 3 ايام، يومين، 4 ايام حسب بقى درجة الحرارة. واروي يا اما بهيومك تاني، يا اما بشاي كومبوست، يا اما بحمض فوسفوريك، يا اما بان بي كي عادي خالص. بس انا خلاص يعني انا بطلت ان انا اشتغل بالان بي كي تماما. كل شغلي دلوقتي بالشاي كومبوست، وادى نتائج يعني افضل بكتير من الام بي كي حسب تجاربي انا الشخصيه. انا ما بعيبش في حاجه، انا بتكلم على تجاربي الشخصيه انا. لما تيجي تروي هتروي على الطوب برضو عادي خالص، مفيش مشاكل. وده الشكل النهائي لمجموعه الزرع. ولحد هنا اعزائي في كل مكان تكون خلصت حلقتنا النهارده من الزرع وسنينه، طريقه معالجه الملوحه وحمل الحراري الزياده على التربه وعلى الجذور. ادعم القناه بالاشتراك واعمل لايك للفيديو لو عجبك، وشير الفيديو ده لاصحابك عشان معلومه تعم الكل يستفيد. زكاة العلم نشره، وحتى نلتقي في فيديو جديد. شكرا والسلام عليكم.